معانا رنا. يا رنا صباح الفل. صباح النور. ازيك يا حبيبتي، عامله ايه؟ الحمد لله كله جميل. عندك كام سنه يا رنا؟ صوتك صغير. عندك كام؟ 10. بتتفرجي على حلقه الاطفال؟ اه. وايه رايك طب فيها؟ ايه اكتر حد عجبك في حلقه الاطفال؟ شفتي صنفور كان معانا الاسبوع اللي فات؟ اه. طب قولي لي ايه رايك فيها؟ كويسه. حلوه عجباكي؟ اه. انا كمان عاوزه اسال عن البيتزا بالمشروم. حاضر، عينيا هقول لك. وكمان انا بقول شعر. اقول لك شعر؟ قولي لي. يا سلام، ده الله، حلوه قوي. قولي لي شعر. لماما. قولي لي. احلى ماما في الدنيا. ما اجملك ان يكون لديك اصدقاء لا مش ده، سوري. براحتك، انا معاكي براحتك خالص، خدي وقتك. أمي تماما. امي حبيبة، لقد اقول لك في كل يوم وفي كل دقيقة وكل ثانية. الله. امي احبكم من قلبي. امي عزيزتي، انك في بلا انت لا احبك في كل ثانية. برافو يا رنا، شطورة. اكيد ماما هتبقى مبسوطة جدا لما تسمع الكلام ده. اه، انا ماما قالت لي ان هي هتجيب لي هدايا عشان انا بقول شعر. برافو عليكي، شاطرة. كل ما تقولي شعر احسن، وكل ما تبقي شاطرة هتجيب لك هدايا. وكمان بحب الرسم جدا. برافو عليكي. ترسمي ايه؟ ايه اكتر حاجة بترسميها حلوة؟ انا اه برسم قوس قزح. برافو. وبرسم عروسة. وعروسة. ترسمي البحر والجناين والكلام ده؟ اه، برسم شجر. برافو عليكي، برافو عليكي يا رنا، انت شاطره جدا. انا كمان هقول لماما بقى تجيب لك هدايا كتير عشان انت شاطره قوي. هي قالت لي ان هي هتجيب لي ايفون. طب حلو قوي، ده دي مدلعاكي خالص. ما فيش الا انا بس. حبيبتي ربنا يخليها لك يا حبيبتي، يا رب ربنا يخليها. صباحك جميل يا رنا، صباح الفل حبيبتي.